إزاي تحافظ على ذاكرة قوية وأنت في عمر زي عمر الرئيس بايدن اللي هو عنده 81 سنة. الرئيس بايدن جه في خطابه الأخير The president of Mexico, Sisi. وقال لك أنا أمرت أو تحدثت مع الرئيس المكسيكي عبد الفتاح السيسي أنه يفتح. طبعا الناس كلها سخرت منه وهزأت منه بسبب غلطاته المتكررة. طيب إزاي يحافظ على ذاكرة قوية وأنا في العمر ده؟ تعمل 4 حاجات. رقم 1 نظام صحّي ورياضي. نظام صحّي ورياضي ده هيساعدني في إيه؟ هيساعدني في تدفق الدم للدماغ وبالتالي ذاكرة كويسة. 2 أكون شخص اجتماعي. شخص اجتماعي ده زي ما بيقولوا إنك تكون مع علاقة بكذا حد أو بالناس كلّها، بمعنى أصح إنك تتكلم مع ده وده مش عُزلة عشان ما تنساش، لإن العمر كل ما أنت بتكبر كل ما بتنسى تلقائي. 3 إنك تعمل كل يوم حاجات جديدة، تحاول إنك تعمل حاجات جديدة. طيب لمّا أعمل حاجات جديدة ده هيساعدني في إيه؟ هيساعد إن دماغك هيحصل له حاجة اسمها elasticity يعني مرونة.